بيناش فيك 38 عام. او مالكي congelée، ما كدوبيش؟ 38 عام غتبقاي هكا. واش كنبان صغير ولا كبر؟ وراه تمي راه كتباني congelée. عرفتي شنو congelée؟ الدجاجة ملي كتكونجليها كتبقى شاده ال forme ديالها، ما كيتكمش ما والو. 38 عام هكا راه ما يمكنش. المهم كنبان صغير، الا كنت كنبان صغير راه مزيان. المهم انا اللي غادي تردي لي هذا، غدوري لي الكريك للجهة الاخرى. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. عليكم السلام. كي دايرة بنتي؟ بخير؟ الحمد لله، وانت لاباس؟ الله يرضي عليك. اشنو اسمك الله؟ سكينه. باغا تزوجي؟ آه ان شاء الله. سكينه، فين ساكنة؟ بروكسل. سكينة ساكنة في بروكسل. شحال في عمرك؟ 38. شحال؟ 38. ما باينش عليك بنيتي 38 انت كاع. عرفت. انا ماشي 38، انت ما بان لياش 38 عندك. Si si. Non non. شحال non. كيبان؟ ما بنتيش لي 38، ما بنتي لي عندك يلاه يلاه 18 19، لا؟ 38 هاد العام، 25، 2025 غنكمل 39. ياك بعدا ماشي mineure؟ Mineure؟ ها؟ لا لا. وحنا ما قادين على مشاكل. لا لا. واخا سكينه، ساكنة في بروكسل. شحال كنتي في عمرك؟ 38. 38. منين انت في المغرب؟ طنجة. طنجة. انت شماليه؟ كنت ساكنة فيها ولكن من الصحراء d'origine. انت من الصحراء d'origine؟ Normalement اه. واخا سكينه، بروكسل. شحال انت في بروكسل؟ زاديتي تما ولا؟ تقريبا دابا 7 سنين. 7 سنين. عندك الوراق ولا شنو؟ اه. اشنو كديري بروكسل؟ مشيتي قرايه تما ولا شنو؟ ولا خدامه ولا اش كديري؟ دابا prof ديال l'anglais. Prof ديال l'anglais. واخا، ما حدك انت prof ديال l'anglais، قولي لي شي جمله، قولي زعما انا في البرنامج ديال الفقيه كيزوج الناس وتحية ليه ب l'anglais. نقول لك زعما جمله؟ جملة فيها فعل وفاعل ومفعول به. Hello, I'm Sukina. I'm in the show of الفقيه and I'm looking to get married. L'anglais نقيه، والله الا نقية بالله. ما شاء الله ما شاء الله. فين تعلمتي l'anglais؟ كنت كنقراها normal. فين قريتيها؟ في المغرب ولا في بلجيكا؟ قريتها انا كنت كنقرا ال lycée في المغرب، مشيت مورا الباك. ولكن من قريتها عام في من عام قريتيها؟ انت كنتي في ال lycée اش من عام؟ شنو؟ اش من عام كنتي في ال lycée؟ ما بقيتش عاقلة، عندي باك 2010. بديتي ندير واحد العملية حسابيه. الباك فاش كان عندك؟ 2010، 2010 اه. باك في 2010. شحال كان عندك من عام في 2010؟ 2010 شحال كان عندي من عام؟ 2010، 14 عام. دابا كانت عندي، تكون عندي 20 عام. اه بركة كتكمشي وتكذبي، اه بركة كتكمشي وتكذبي. عرفتي راه نيفك غادي وكيطوال بالكذوب. عرفتي بينوكيو؟ بينوكيو، تفرجتي في بينوكيو؟ ما عندو كيكذب ونيفو كيطوال. راه نيفك غادي ويطوال. بارك هو كذبتي ملي طلعتي وانت تكذبي. هذيك l'anglais هي اللي عندك صحيحه، ما الباقي كلشي كذوب. عاش كان. قلتي طنجه، ما فيكش، ما عندكش جملة ديال طنجاويين، ما عندكش الكناد الشماليين. قلتي 630 عام، ما بيناش فيك 38 عام. او مالكي congelée، ما كدوبيش؟ 38 عام غتبقاي هكا. واش كنبان صغير ولا كبر؟ وراه تمي راه كتباني congelée. عرفتي شنو congelée؟ الدجاجة ملي كتكونجليها كتبقى شاده ال forme ديالها، ما كيتكمش ما والو. 38 عام هكا راه ما يمكنش. المهم كنبان صغير، الا كنت كنبان صغير راه مزيان. المهم انا اللي غادي تردي لي هذا، غدوري لي الكريك للجهة الاخرى. على اي حال سكينة 38 عام، ناخذها 38 عام، ساكنة بروكسل. هذا الراجل بغيتي تزوجي به، بغيتيه في المغرب ولا فين؟ في اوروبا ولا فين؟ لا، ضروري يكون في اوروبا. يكون في اوروبا. واخا، وشحال بغيتي يكون في عمره هو؟ يكون بين، ماشي مشكل صغر مني، 36 حتى ل 45. شحال؟ 36؟ من 36 ل 45 هكاك. يكون قدك ولا شنو؟ بين 36، صغر مني عامين ماشي مشكل، و 45. 36 و 45. ما بين 36 و 45. هاد الزمره هذه كتبان صغيرة. ما تيقت، ما دخليش المخ ديالي 38. واخا. انا بعدا عندي رباح، ماشي مشكل. اه؟ عندي رباح، الا ما تيقتينيش ماشي مشكل. لا لا، شوف، انا ما عنديش مشكل، انا كلك ثقه، عينيك وجهك كيبان ديال الصدق، زعما ما كان وجهك ما باليش كتكذبي. ما نكذبش عليك، ما عنديش لاش. الا نكذب غنصغر راسي، ما غاديش نشرف راسي بالعكس. انا ما بغيتش نكذب عليك. كلشي كيقول لك انا وري la carte. عندك la carte؟ عندي la carte ولكن ما غاديش نبينها انا. ما تبينيش المعلومات، بينا غاديك زائد 9 9، اش من 9؟ واش 89 ولا 98 ولا؟ صافي، ما تبينيش سميه، بيني غاديك 9 لا، ما 9. نقدرش صراحه، ما كاينش لاش. لا صافي، شوف، والله العظيم الا انا ثقت بك، ما كاينش مشكل. سكينة 38 عام، ساكنة في بروكسل، بغات تزوج في شي راجل يكون عندها من 36 ل 43 عام. الا كان شي ولد الناس باغي المعقول مع هاد السيدة هذه يطلع. بغيتي انت في اوروبا، المغرب لا؟ لا. واخا، و من غير 36 ل 43، عندك شي مواصفات؟ عندك شي شروط؟ عندك شي حاجه؟ ما كنبغيش شي واحد بارد الكتاف، خاصو يكون خدام على راسو، ما تيقلبش على المراه تخدم عليه، هذه اول حاجه. يكون باقي شاد في راسو، يكون sportif، حيت انا كندير sport، بغيت شي واحد يكون sportif. انت sportive؟ اش من sport كديري؟ انا كندير bodybuilding. اشنو هادشي؟ استغفر الله العظيم. كندير كمال الاجسام. انت ياك انت كديري هذاك الشيء ديال شويه، ماشي رجال، كاين ديال العيالات، كندير les pilates. ياك ما تنتي بحال الرجال؟ كيفاش؟ ياك ما لا، لا. تنتي، استغفر الله العظيم، بحال جون سينا؟ لا لا، ماشي هكاك. كاين داك المفهوم غلط، داك المفهوم غلط، ما زوينش. كتقول يعني انت بنادم عاديه، غير هو كتبني كمال كتلة عضلية كمال الاجسام، كمال الاجسام ما كايناش. كتبني كتلة عضليه، راه كاين فرق، الفرق بين جسم المراة وجسم الرجل راه مختلف، فهمتيني؟ واخا، واخا، الا كان شي ولد الناس يكون في هذه المواصفات، عاودي لينا اختي النداء ديالك، الله يجازيك بخير بنتي، اسمك، سنك، مدينتك، والراجل والمواصفات، يلا. الاسم ديالي سكينه، العمر 38 سنه، ساكنة في بروكسل. بغيت شي راجل يكون في اوروبا، يكون خدام، ماشي بارد الكتاف، ويكون في اوروبا، ويكون زعما باقي شاد في راسو، كيتريني كلشي. واخا، الا كان شي واحد في هذه المواصفات اللي قالت الاخت سكينه، يكتب لي انا نطلعو الا كان. اش ما انا راه عندي داري، اش بغيتي؟ راه social. ودابا انت خليتي السيد لاباس عليه، عنده كل شيء، ما خصو تا خير، زويون متيتز تبارك الله، ما خصو تا خير، شو تبارك الله النور كيضرب منه. تبارك وانت الله. انت مولات الخير، انت بحقك وبزينك، مالك؟ اش غديري بهاد ال social؟ اش من طوموبيل عندك؟ مرسيدس AMG، انا لك باش ما دخلنا عليك بالله، انت هاد الزمر تا هي هادي، تا هي ما عرفتش بها. استاذ هاد l'anglais طفرتيه، استاذ هاد l'anglais. Peignoir راه البرد. واش داك الدور؟ واش فين جالس؟ في قهوة ولا فين جالس؟ شعلطو. واش عندو اخويا؟ واش جالسين هنا في انا السي فقيه. منور تبارك الله. انا معاك السي فقيه، انا معاك. فين ساكن؟ فين؟ بين هولندا وبلجيكا. اي بين هولندا، فين بلاصة بالضبط؟ حدا ماستريكت. ماستريخت، واخا. وشحال في عمرك؟ 39. 39 عام. عجبك هذا السيد؟ ما حنا عرفتش الصراحه، ما هضر عرفتش عليه معاها حاجة. قول لها السلام عليكم، هي تهضر معاك وسولها، تسولك ولا تفاهمتوا ما نزيدوكم على الخير. تفضل، انا هنا وسطكم، الا غلط شي واحد نقرقب ليه راسو. السلام عليكم اختي، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ الحمد لله، وانت لاباس عليك؟ بخير. الحمد لله. بلاصة في بروكسل. ما نقدرش نقول لك اكثر. معليش. اش من لغة باش كتهضروا؟ كتهضروا français؟ اه. معليش. Flamand. ال flamand، هولنديا، لا ما عنديش. انت في بروكسل نيت؟ اش قلتي؟ انت في بروكسل؟ لا لا لا، انا كنهضر بالهولندية ولكن حتى انا عندي ال français، ما عنديش مشكل. انتم عندكم الفلامانيه في هولندا، flamand. انتم عندكم اللغة ديالكم بحال دوك شوية ديال اونفيرس، انتوربن. إيه. المجموعة ترابها بما في ذلك منطقة نقص نقص اخويا داك الشيء، شو نقص هذيك المراة اللي حداك باش تشوف المراة اللي غتتزوج بها. هي الاولى. باش تركز شويه، هضر، سولها، سولي، ما تسولوش في التفاصيل، فين ساكنه، واش من درب، واش من زنقه، واش من نمره، سول في المفيد. لا، واش اختي كنتي تزوجتي وطلقتي، ياك؟ اه، كنت مزوجه وعندي ولد. اه مرحبا، شحال عنده في العمر؟ عنده 5 سنين. انت مزوجه مطلقه؟ اه. هكاك، وخصني نكتبها بلاتي. ما سولتينيش. هذه فلتات لي هذه. هذه درتي لها فوت، شتي انا. ومطلقه، زيد. انا كنت حتى انا مزوج ومطلق، ما عنديش اولاد. ما عندكش الولاد، ما عندكش مشكل تزوج وحده كانت مزوجه مطلقه؟ ما عنديش مشكل، انا chef cuisine، chef الكوزينه. انا prof ديال l'anglais. وانا ساكن في بلاصة ما نقدرش نمشي شي بلاد اخرى، ما نقدرش نمشي لشي بلاصة اخرى حيت انا خدام مع الدوله. وراه هذه باينة هذه بلا ما تقولها. علاش؟ شكون اللي كيتبع الاخر، الراجل ولا المراة؟ انا غير شوف، انا عطيت ليها سميتو باش ما يكونش الغلط بيناتنا. لا ما يكونش. انت عندك شي اعتراض اختي؟ الصراحة انا مستقره هنايا، كلشي صعيب عليا الحال. هاكاك. ايوا انا ما عرفتش هذا الزواج انا ديال اليوم كي داير، المراة شاده في جي عاضه في جي، ما بغاش تنوض. راه حنا نعرفوا المراة تبع راجل فين ما مشى. انا ما عنديش مشكل كل واحد. يستحسن شي واحد يقدر يتنقل ولا كاين اصلا déjà في بروكسل. يتنقل، اش نقولوا له هذيك Uber؟ كيفاش يتنقل؟ واش هذا راه زواج اختي؟ واش انت اختي باغا تزوجي؟ راه راجل هذا جابك الله، الا بغيتي تزوجي به راه هو، راه انت خصك تتبعي، ماشي هو غيتبعك، راه هو اللي راجل. انا ما عنديش مشكل، وانا كنا ما خدامش مع الدولة وغادي نمشي شي بلاصة اخرى، ولكن انا خدام مستقل، ما نقدرش نمشي شي بلاصة اخرى من غير، حيت كتمشي داكشي اللي كنت كتاخذ ما غاديش تلقاه في شي بلاصة اخرى، ما تقدرش. انا déjà دافعه في appartement هنايا، صعيب عليا. ديال ال social؟ كيفاش؟ ديال ال social؟ اه. ما social ما حناش، ما انا راه عندي داري، اش بغيت انا social؟ ودابا انت خليتي السيد لاباس عليه، عنده كل شيء، ما خصو حتى خير، زويون متيتز تبارك الله، ما خصو حتى خير، شو تبارك الله نور كيضرب منه. تبارك وانت الله. انت مولات الخير، انت بحقك وبزينك، مالك اش غديري بهذا ال social؟ لا، social ماشي شي حاجه. انا social كنت ساكن فيها، ولكن ما نقدرش حيت عندي شي حوايج في المغرب، ما نقدرش غادي يحيدوا ليك. داكشي علاش ما بغيتش انا social، صافي حيت حبست من ال social وانا خديت داري. شنو قلتي كدير chef cuisinier؟ في cuisine. اش كطيب؟ اش من اختصاص؟ اش كدير؟ في التيك توك ديالي غادي تشوف كلشي، اي حاجة في الماكلة كاينه في لا. التيك توك. قول لي انا واش انا ما قول لي اش كدير. اي حاجة في الماكله، الماكلة ديال النصارى ماشي ديال، ولكن انا كندير حتى الماكلة ديال اي حاجه، ما عنديش مشكل. وانت الاصل ديالك منين؟ سوسي شلح. ما شاء الله، فين اش بلاصة شلوح؟ اكادير. السنت شلحيت؟ سواء شلحيت علاش هو. اشنا هي تيفيزا؟ المسكه. اي. اغروم. اغروم، اكشم اسيدي كشم. شكم، مرحبا سيدي شكم. راكي ربي. ايوا راه حتى هي كتهضر بشلحه. كتهضري بشلحه؟ لا، ماشي بزاف. انت كتهضري بشلحه شويه. قلت لك اغروم، اغروم وامان. دابا شوف اختي، دابا انا باش نعطيك واحد النصيحه، الله تعالى سخر لك الله هذا السيد هذا تبارك الله فيه كل خير، بدارو بطوموبيلتو. اش من طوموبيل عندك؟ مرسيدس AMG، انا نوريها لك باش ما دخلنا عليك بالله، حتى هاد الزمر حتى هي هذه، حتى هي ما عرفتش كاع. استاذ هاد l'anglais طفرتيه، استاذ هاد l'anglais ماشي بيت l'anglais ديالك، الله يهديك. اختي واش شوية انسان يخدم عقله شويه. السيد جاك ما خصو حتى خير، بخير وعلى خير، عايش مزيان، انت بلا باغي الحلال، راه هذا هو الحلال. بصح انا ما قلت والو دابا. ايوا انت ما باغي قرطاسه والله لا يمشي في كاينه في الكراج ولا في كاينه؟ لا، كاينه في برا في ال parking. دابا الظلام ما تبانش لينا. نعم بس لا، ما غاديش تبان حيت كاين كيف برا، راه عندنا كيف. كاينه واش بيضين ولا الكحلين؟ لا، الكحله عندي. الكحله، واش الكحلين ولا البيضين؟ لا، الكحله اللي عندي. الكحله. دابا اش بان لك اختي؟ السيد راه الحمد لله بدارو برزقو بخدمته، ما خصو حتى شي خير، بغى غير يتستر وبغى غير الحلال. دابا انت العيب فيك اختي، انا نقولها لك، ما عدا لا ما عجبكش، ما عدا لا ما كيدير شي عجبكش. sport. شنو كتقرصي فيا تما؟ ما عدا لا ما عجبكش، الا ما عجبكش حاجة اخرى، ولكن هذا الراجل راه بان ليا معقول. حتى انا صراحة بان لي معقول ولا حتى ما فيش شي حاجة العيب. ايوا حتى انت بنتي لي معقوله، ولكن منين بديتي كتقولي ليه انا خصني نبقى جالسة في الدار، خصني ال social، خصني الروينه الكحله، خصني ال CPAS، خصني ال C4، خصني ما عرفتش داك التخربيق ديال ال chômage، تبقاي تابع لي ال chômage تحماقي. لا، الا كانت هي ولفات شي حاجه، انا بعدا هي الاولى مرتي ما بغيتش تخدم. نعم. ما بغيتش مرتي تخدم حيت ما خاصها والو، كل شيء، الطوموبيله خاصها غادي تركب فيها، اي حاجة خاصها. شنو نبقى ندير؟ شنو نبقى ندير؟ نص انت غير غتقابلي راجلك وغتقابلي وليداتك وتقابلي دارك. حتى نديروهم بعد هذيك الساعة ونشوفوا. انا عندي ولدي. اي يعني غديري وليداتك ودارك وراجلك، اشنو بغيتي تبقاي ديري الدوري ولا بغيتي تبقاي تفرفري في الدنيا؟ عندك روتين، كتحرك، ماشي جالسة في الدار غامله كتغسلي في الماعن. لا. انا نطيب كلشي، ولكن ماشي تجلسي في الدار الوقت كامل. انا active. الا عندك شي ديبلوم اخر ما عندي حتى شي مشكل، الا عندك شي ديبلوم شديتي شي خدمة غادي بها، ما عندي حتى شي مشكل، انا ما عندي حتى شي مشكل، ولكن الا ما عندكش باش تمشي دير le ménage وداك الشيء، انا ما نقبلش. عندي الدبلوم ديالي وكنقري. ما عندي حتى شي مشكل. دابا اخويا، دابا نشرح لك، دابا مثلا هي كدير استاذه، والمهنه ديال الاستاذة كنعرفوا استاذه يعني مهنة يعني محترمه، ماشي شي مهنة اللي خايبه. حنا راه قراونا اساتذة عيالات، ناس عيالات مزوجات بوليداتهم بهذا، يعني ما كاينش مشكل. واش انت ما تسمعش لها في هذه القضية؟ ما عندي حتى شي مشكل، هي الثقة هي كل شيء، الا ما كانش الثقة في الزواج راه ما كاين والو، الا ما كانش الثقة والاحترام، هاد جوج الا ما كانش في الزواج غير الله يعاون الله يعاوننا. اشنو بالك اختي؟ الثقة، متفقه معاه. لا، واش بان لك؟ الثقة في بعضياتكم، فهمتي؟ دابا انت قابله انك تمشي تكوني هو دابا انت راه خص المراة اللي خصها تمشي عند الراجل، دابا انت قابله انك تمشي يعني تتزوجي بهذا ولد الناس وديري حياتك تما في كاين هو، وغادي طبعا غديري تقلبي على الخدمة ديالك في ال domaine ديالك وتمشيو تعيشوا حياة مزيانه، واش انت قابله ولا ما قابلاش؟ غنفكر، نقدر زعما نشوف، ما عرفتش زعما ما نقولكش 100%، نفضل زعما كون كان شي واحد هنايا حدايا. حسن، ولا هو capable انه زعما يجي حدانا. Sinon الا لقيت خدمة تما راه مزيان، ما عنديش مشكل، غنقلب على خدمة تما الا اتفقنا وكلشي ولقيت خدمة تما. لا. راه دابا مزيان. اختي اسمعيني، انا دابا البرنامج ماشي كنقول لك كنبزز عليك واحد الانسان او مثلا كنقول لك غادي تزوجوا. حنا الارزاق عند الله، واش فهمتي؟ لكن حنا في هذا ال live كنديروا غير الاسباب، حنا كنديروا غير الاسباب، والانسان والكمال على الله، والرزق ديالك سواء مع هذا الانسان سواء مع الانسان الاخر رزقك عند الله. ولكن اللي بغيت نوصل لك هو حنا بغيناك تقولي لنا واش نوعا ما واش راكي يعني مرتاحة لهذا السيد ولا لا. داكشي اللي قلت لك ممكن زعما الا اتفقنا après وكانوا زعما الظروف مزيانين، possible، ما عنديش مشكل. واش انت مستعدة دابا تهضري معاه وتعرفوا على بعضياتكم، اه ولا لا؟ Oui. درتي ليه abonner؟ اها، ندير عليه دابا. درتي ليه انت abonner؟ مازال ما درتهاش. اه OK، درت عليه. دخلت السي. درتوا لي انتم abonner؟ انت راه الاول والثاني. شوف، نطلبوا الله تعالى يجمع بيناتكم في الخير، ونطلبوا الله تعالى يسر اموركم، ولكن غنديروا ال sondage، التصويت دابا. كي couple غيقول لا. اي couple كيطلع كنديروا التصويت دابا، حيت الجمهور عنده واحد الاحساس خطير جدا، وانا الجمهور كنبغي يشارك معنا في اي حاجه، ولهذا غادي نديروا واحد التصويت، شكون اللي مع هذا الزواج يكون وشكون اللي ضد. اللي مع هذا الزواج يكون مع هاد الناس يصوت في الابتسامه، واللي ضد يصوت في البكاء. الله يستر يا ربي، بسم الله. اغلبية ديالهم شكون اللي بغاهم يتزوجوا يصوتوا في الابتسامه، واللي بغاهم ما يتزوجوش يصوتوا في البكاء. هادشي اللي كاين. شوف، اغلبية الناس ما بغاوكمش ياك، ولكن ماشي فرق بزاف، يعني 6200 7000، يعني فرق ديال 1000. المهم ماشي فرق كبير. على اي حال، انت اختي واش مرتاحة لهذا السيد؟ ان شاء الله. الله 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 الله، طيارة كنتي غتعلميني اختي كوثر نتلقاو ولا نديروا شي حاجة ولا وانت قابل بها؟ انا ما عنديش مشكل الفقيه، اللي قلتي انا نديرو، ما عندي حتى شي مشكل، الحمد لله. عرفتي انت السؤال؟ راك ساد الميكرو ديالك، راك ساد الميكرو. قول لي يا خويا علي. مرحبا. انت ما عندكش مشكل في كتسمعني؟ كنسمع. انا مزوق فيكم العار، بغيت كلشي يضيف لي هاد اختي كوثر، ضيف، شوف ضيف لي كوثر. هاد كوثر هي، شوف انت ضيفي كوثر اختي سكينه، هاد كوثر هذه، هاد كوثر محتواها رائع جدا، هي سودانيه الاصل، والسودانيين عرفتيهم ناس طيبين، وكدير واحد المحتوى واعر، ونبغي هاد 45000 كلهم يدخلوا يديروا لها متابعه، يحيدوها لي انا ويديروها لها هي، لان انسانه تستاهل، والله تستاهل. انا تفرجت فيها البارح مع اسرتي، محتواها نقي ونظيف وتستحق كل التقدير صراحة وكل التشجيع. ما شاء الله تبارك الله. على اي حال، نتمنى لكم كل الخير، ونطلب الله تعالى يسر بيناتكم ويجمع بيناتكم في الخير. انتم دابا غتواصلوا وغتشوف، انت صلي صلاة الاستخاره، صلي صلاة الاستخاره، شوف الله اش غيقول لك، وانت صلي صلاة الاستخارة وشوف الله تعالى اش بين لك. الا انت ارتحيتي ليها ولا هي ارتاحت لك، توكلوا على الله وبشرونا، قولوا لنا شنو هو كاين. الا انتم ما ارتحيتوش قولوا لنا شنو هو كاين. هي السي الفقيه، انا ما عندي حتى شي مشكل، هي عندها واحد المشكل بالنسبة هي ما بغاش تحول، هذا هو المشكل ديالها هي. لا، قالت لك تحول، ياك اختي قلتي تحول الا تفاهمتوا؟ قلت لك الا تفاهمنا نقدر نشوف. قالت لك ماشي مشكل. ما عندي حتى شي مشكل الا كان سميتو، ان شاء الله انا ما عندي حتى شي مشكل. الا بغات تحول حتى الا بغات الخدمة انا ما عندي حتى شي مشكل، انا نلقى لي البلاصة اللي بغات، يقدر نعاونها حتى تعرف اللغة وتعرف كل شيء، ما عندي حتى شي مشكل. انت الماطر، انت الماطر، انت الطيارات، الفراريات، والله العلي العظيم الى هاد الناس هادو. شوف، سمعنا اخويا، غنقول لك واحد جوج كلمات. الى هاد السيدة بانت لك باغا المعقول توكل على الله، الى بانت لك باغا ما باغاش المعقول عاود قولها لي انت يا اختي، راه نفس الشيء. الا هو انا ما ناويش المعقول شي حاجة قوليها لي، المهم اي حاجة صوريها وقوليها لي. انا ما غاديش نلقى معايا المشكلة السي فقيه. لا دابا انت هي مثلا استاذه l'anglais، تقدر تلقى لها خدمة في الاستاذة l'anglais في هذا. السي فقيه، اي حاجة كتقلب عليه في هذه الدنيا غادي تلقاها. ياك؟ اي حاجة كتقلب عليه في هذه الدنيا تحول هنايا غادي تلقاها. ما تبغيش تحول. لا، انا المشكل يكون خدام في الشركة وغادي نجي نتسول، ما عندي حتى شي مشكل. الا خدام شي شركة ولا شي حاجة، انا خدام مع الدولة ما نقدرش، وداك الشيء اللي كنخلص يعني فهمني مزيان، داك الشيء اللي غادي نخلص انا يعني فهمتي، بلا ما نعاودوا هذا المشكل في تيك توك، يعني ماشي بحال الشركة، ماشي بحال الدولة يعني. دابا اجي نقول لك اخويا، دابا اجي نقول لك، دابا انت من الاخر، اجيني من الاخر، واش لاباس عليك؟ الحمد لله والشكر لله. ال compte كي داير؟ L، XL، M؟ اللهم لك الحمد والشكر لله. انا ما اش من taille ال compte ديال البنك؟ ولا جاوب. والسي الفقيه، والسي الفقيه. نعم اخويا. عرفتي السواسه شوية؟ لا ولكن انت ما بيناش عليك. الله يرحم والديك. لا شوف، قلتي واحد هو فهمني. قلتي واحد، لا صحح اخويا صحح، قلت واحد الكلمة راه القضية راه عامرة هنا شوية، قلت واحد الكلمة راه السواسه الناس واخدين عليهم واحد النظرة، انا كيقول لك السوسي ما كاين، اقسم بالله العلي العظيم الا شفت فيهم واحد الكرم الناس ديال سوس. عندك صح. فهمتي؟ شفت فيهم واحد الكرم اللي لا يتصور على البال. صح، هذا الشيء معقول والله. بالله العلي العظيم راه ماشي نفاقا ولا مجاملة، شفت فيهم واحد الكرم اللي عجيب جدا. ناس فيهم الكرم وناس فيهم الاخلاق وناس فيهم الدين، ناس فيهم الاسلام، يعني ناس مخلقين، فهمتي؟ ودي دابا المشكله. الله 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 الله. واو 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 واو. طيب طيب. تبارك الله. لا اله لا اله الا الله. ايه والله العظيم اش غنقول لك اخويا، الا زعما طلعتوا عليا بالربح والله الا قدامكم قدام الربح، ولكن غتكملوها ليا، اقسم بالله العلي العظيم غتكملوها ليا الا سمعتكم تزوجتوا ديال بصح. لا، هي بغات باقي تفكر، هي بغات. انا ما عنديش مشكل، انا دابا غادي نجي عندها نديرها marche، نمشي عندها دابا. لا اسي لا. غندير عندها؟ العرس، غندير العرس اليوم، اليوم غنتفرج العرس. تنكون انا تما الوسط، هاز العصا ديالي وهذا وراني حاضي، نكون انا وسطكم ونجيو ديك الساعات نتقهواو بنهار ونكون انا وسطكم باش لا طولتي الشوفه نقلب لك راسك، نوض لك شي بقوله في راسك وهي كذلك، نشوف فهمتي؟ راه ما كاينش تلاقى، تنكون انا الوسط. لا، ما كاينش داكشي، ما كاينش. لا ضروري، انا ما كنتش انا الوسط ما كاين والو. راه شوف. حنا كبرنا. نعم لا. قلت لك ما كاينش داكشي، المعقول هو اللي بغينا، المقوته تهضر راه ما كان. وراه شوف هذا السيد هذا والله العظيم الا انا اقسم بالله العظيم الا راه بيننا وين معقول، وراه انسان كيبغي يبسط وباغي يضحك. اشنو اقسم بالله؟ عرفت شنو هو؟ وانا نقولها لك زعما انا ارتحيت لك، ماشي زعما باين راجل معقول، باين شوف ماشي من غير انك من غير معقول، باين انسان يعني انسان ولد الزمان، ماشي شي انسان زعما برهوش باغي يلاه يبدا يضحك، باين انسان بعقلك باغي ناضج، باغي تزوج، باغي دير دارك، باغي دير وليدات، ما كاينش مشكل. باش فهمت؟ دابا خاص دابا غير الاخت سكينه، سكينة ياك؟ oui. خاص دابا غير الاخت سكينة دابا تتواصل معاك وتشوفوا ان شاء الله باذن الله، انت تتواصل معاها وتتفقوا على شي امور انتم بيناتكم، يعني طبعا في داكشي في الحلال طبعا وفي الضوابط ديالو، ونطلبوا الله تعالى يسلمكم، ولا تفاهمتوا جيو بشرونا بالخير.